الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. هلا اليوم إن شاء الله تعالى راح أشرح كيفية إلغاء الاشتراك الخاص بشات جي بي تي المدفوع. أنا بالنسبة لي عندي اشتراك بشات جي بي تي المدفوع، حابب أعمل إلغاء للاشتراك. كيف رح تكون الطريقة؟ هلا إذا فتنا على سبيل المثال على تطبيق شات جي بي تي تبع الجوال، فراح نشوف إنه الخيار الخاص بإلغاء الاشتراك ما موجود من خلال الجوال، من خلال التطبيق. إذا فت على تطبيق شات جي بي تي دورت بالإعدادات راح أشوف إنه خيار إلغاء الاشتراكات ما موجود من داخل التطبيق. هلا على سبيل المثال إذا كنت حابب تعمل إلغاء الاشتراك، شو الطريقة؟ الطريقة بكل بساطة راح تروح على متصفح عندك، أي متصفح عندك على الجوال سواء كان جوجل كروم أو أي متصفح ثاني، راح نعمل تسجيل دخول بشات جي بي تي، راح نشوف من خلال المتصفح بإمكاننا نعمل إلغاء للاشتراك بشات جي بي تي. هلا راح أطبق الخطوات بكل بساطة. راح أروح عند أي متصفح عندي على الجوال، راح أختار جوجل كروم على سبيل المثال، راح نكتب هون بالبحث على الشكل التالي شات جي بي تي دوت كوم، شات جي بي تي دوت كوم، نكبس عليها ضغطة هيك، فراح يطلع عندك على الشكل التالي مثل ما شايفين عندهم هيك الصفحة الرئيسية انفتح شات جي بي تي مثل من المتصفح. هلا راح نشوف عندي هون بالأعلى على اليسار في 3 شغطات فوق بعض، نكبس عليها ضغطة، ننزل لتحت بالأسفل، راح أشوف في خيار اسمه موقع مصمم للكمبيوتر، نفعل هاي الميزة، نفعل هالمفتاح، فمثل ما شايفين عندي هون تحول عندي الشات جي بي تي كأني فاتحه من خلال اللابتوب مثل ما شايفين عندي هون. هلا إذا نزلنا لتحت بالأسفل مثل ما شايفين عندي هون، نزلنا لتحت بالأسفل مثل ما شايفين عندي هون بالأسفل، راح أشوف هون في إشارة بالأسفل على اليسار في إشارة مثل البروفايل أو الملف الشخصي، نكبس عليه ضغطة هيك، نختار خيار اسمه الإعدادات، راح يطلع عندك اللوحة على الشكل التالي مثل ما شايفين عندي هون، هي اللوحة. راح أشوف في خيار اسمه مثل ما شايفين عندي هون خيار اسمه الفوترة، هذا الخيار اسمه الفوترة مثل ما شايفين عندي هون خيار اسمه الفوترة، نكبس عليه ضغطة، فراح يعطيك بشكل مباشر المعلومات اللي أنت والأشهر اللي أنت دفعتها بالاشتراك خاص. هلا راح ننزل لتحت بالأسفل، يسار لتحت بالأسفل، راح نشوف على الشكل التالي في عندي أيقونة موجودة عندي هون إلغاء الخطة. إذا ألغيت الاشتراك فهي سنحتفظ بوصول كامل إلى كل مزايا خطتك حتى نهاية فترة الفوترة. هلا أكبس على كلمة إلغاء، هلا يطلع عندي الأيقونة على الشكل التالي إذا ألغيتها ستبقى خطتك مفعلة حتى نهاية دورة الفوترة. هلا أعطيه على كلمة متابعة، هلا يطلع عندك اللوحة على الشكل التالي عم يخبروك إذا ألغيتها ستبقى خطتك مفعلة حتى نهاية دورة الفوترة. هلا أعطيه على كلمة متابعة، هلا عم يطلب منك على الشكل التالي إنه مقابل 8€ استمتع برسائل موسعة وإنشاء صور بذكاء أقل قوة بسعر شهري أقل. بالنسبة لي ما بدي راح أعطيه على كلمة شكرا جزيلا. راح يطلع عندك على الشكل التالي هي الأيقونة الموجودة عندي هون مثل ما شايفين عندي هون الخطة الخاصة فينك ب 12 يونيو راح تنتهي. عم يخبرك هل تريد إلغاء خطة الاشتراك؟ ما عندي فقط اكبس على كلمة إلغاء الاشتراك بكل بساطة، وهيك راح يلتغي الاشتراك الخاص فيني بشات جي بي تي بكل بساطة. هاي كانت الطريقة بكل اختصار. هلا الفيديو بيكون انتهى، واشوفكم بالفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.